عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم حبايبي في لقاء جديد. هذا أخوكم ماجد من قناة ألعاب ماجد. اليوم راح نلعب Transformer Forged to Fight. راح نكمل level 5، شوف وين نوصل فيه. شوفوا ال bots مالنا. طيب upgrade نسوي. قلت لكم انا دائما احب اسوي upgrade اوتوماتيكي، خليه هو يسوي upgrade. Go to mission. سويت upgrade Optimus Prime. شايفين هاي المشنات كملناها 100%، هاي 78، هاي راح اكمل هاي 68. Start راح اقول له edit squad، لا continue edit squad اذا اريد اغير بالفريق. راح اخلي هذا skip كذا طوفة، نلعب مباشرة. Scout the area and discover that routes I have updated of your. طيب unexplored fully explored. المنطقة طبعا هاي غير مكتشفة، هاي مكتشفة، راح ألعب على المكتشفة. Partially exploded. Okay نقول اروح partially exploded يعني مكتشفة جزئيا. Fight. نبدأ القتال. فزنا. شايفين victory. راح نكمل loading، نسوي loading وراء بعد level 5. Fight. To Optimus Prime. الله ياخذك. Victory. أيضا انتصرنا. Loading. راح أكمل. هاي شرحت لكم عنها أنا. نقول fight. الآن انتصرنا انتصارين. انتصرنا الانتصار الثالث. كمل. Fight. هذا تطويره 100% بس يعني لأني ذيك المعركة ما سويت repair، هزمت ما سويت repair. كان لازم أسوي repair. بس أيضا تمكنت من الفوز. أحوله back to mission، يرجع المشينات حتى أسوي repair، أصلح اوبتيموس برايم. خسرت العديد من قوته. اوبتيموس برايم لا، okay. نسوي upgrade. Go to mission. نلعب هاي. راح ألعب اوبتيموس برايم مع غيره. راح أحط هذا بوليجون بس ألعب اوبتيموس برايم أنا على اعتبار مطور أنا. Okay, start. أنا قوتي 100%، ما أحتاج repair. Fight، ما أحتاج إصلاح. اوبتيموس برايم كاملة قوته. شايفين 100%. نبدأ القتال. أيضا فوز لأوبتيموس برايم. راح العب نزال واحد بعد. عندي العاب هواي اريد استعجل شوية على مود اخلصها. طبعا في repair، لا بعد غوي ما اريد repair الحين. خوي اوبتيموس برايم بعده ما يحتاج اصلاح. تصليح اذا نقصت قوته يعني 75 50 تسوي له repair. صلاحة تعيدها 100. 97 قوته شايفينه. أيضا فزنا. راح أدخل بال level 6. دخلنا بال level 6. الآن ننهي لعبتنا معكم، وألقاكم في لقاء جديد. في أمان الله.